أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين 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 اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم لا إله إلا الله سبحان القوي اللطيف لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير لا إله إلا الله سبحان لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ لا إله إلا الله سبحان النديم القائم لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم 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 حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بسم الله يا منى تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كاف ها يا عين صاد كاف ها يا عين صاد كفايتنا حميم عين سين قاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور